20 حراقا وإنقاذ 9 آخرين في عرض البحر بتنس. نظمت عائلته الحراقة المفقودين وقفة احتجاجية أمام مسمكة وهران تعبيرا منهم عن غضبهم لتأخر عملية البحث عن الغرقى وطالبوا بتكثيفها أكثر. بصح نتمنوا غير يجيبوا لنا خوتنا نشوفوهم، هذا ما كان ما رانا طالبين، حيين ولا ميتين خويا، حنا على بالنا بلي خوتنا راهم ميتين، بصح سيما حنا رانا نقارعوا غير نشوفوهم، هذا ما كان خويا. اماه راهي محروقة وبوه راه محروق، كاع الناس راهي تقارع فيهم. من الصباح رانا معاهم هنايا، الله يرحم الشوابي. دروك انا ولد خالي راه مقيوس، راه من نهار 3 مقيوس، من نهار 3 ما شفناش عليه اخبار، ما علمناش كاع شهر صار لا كلا الحوت ولا راه حي ولا في بلاد واحدة اخرى. راهم 20 واحد قال لك ما بانوش، يخرجوهم منا يوروهم منا. déjà هذا مسكين امه راهي في السبيطه مسكينه، راهي مقيوسه ماهيش قادرة تتنفس، ما عندهاش مسكينه، راهي ما تامنش كي راهي ما يخرجوا تا واحد ولا.